وصلنا للحلقة الرابعة والأخيرة في الوحدة السابعة، وهنتكلم النهاردة على المخرج الثالث والمخرج الرابع. المخرج بتاعنا بعنوان إصلاح أعطال الدوائر الميكانيكية للثلاجات المنزلية العادية والديفروست. المخرج الثالث هنا هنتكلم على 8 نقاط. هنتكلم على حالات المادة، المواقع، مركبات التبريد، حرائق خواص مركبات التبريد، زيوت مركبات التبريد، الدائرة الميكانيكية للثلاجات العادية، الدائرة الميكانيكية للثلاجة البابين اللي هي الديفروست، وتمرين عملي. يلا بينا بقى نبتدي بأول حاجة حالات المادة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الوحدة الثالثة هنتكلم على 8 نقط. أول نقطة حالات المادة. يلا بينا نخش بقى. قبل ما نخش على حالات المادة تعالى نعرف المادة. المادة هي كل ما يشمل حيز في الفراغ وله كتلة. حالات المادة بيوجد 3 صور للمادة، إما أن تكون في صورة سائلة أو صورة غازية أو صورة صلبة. زي ما احنا شايفين 3 حالات: حالة صلبة، سائلة، غازية. يعني مثلا لو عندي هاخد مثال الووتر، مثلا المية ممكن تكون في حالة صلبة اللي هي التلج. لو أنا عرضتها لدرجة حرارة هعمل لها عملية انصهار واحولها لسائل. والسائل لو انا عرضته لحرارة ايه اللي هيحصل؟ رفعت درجة حرارته هيتبخر، هيتحول لايه؟ غاز. يبقى المادة هنا اتحولت من حالة صلبة لحالة سائلة لحالة غازية. تمام. وممكن لو انا خفضت درجة حرارة الغاز هكثفه وبالتالي احوله لسائل، ولو انا خفضت درجة حرارة السائل هجمده واحوله لصلب. يبقى المادة بتتحول من الحالة الصلبة الى السائلة، ومن السائلة الى الغازية. زي ما احنا شايفين 3 صور للمادة: صلب، سائل، غاز. نبص كده مع بعض ايه الفرق بين الثلاثة. المادة الصلبة او الحالة الصلبة بتبقى هي المادة لها شكل ثابت وحجم ثابت، تمام، زي قطعة الثلج كده لو انت ايه شايفها. تمام. المادة السائلة مادة لها شكل غير ثابت وحجمها ثابت. اما المادة الغازية غير ثابتة، شكلها غير ثابت والحجم بتاعها برضو غير ثابت. ده الفرق بين صور المادة أو حالات المادة. التغيرات بين الحالات الصلبة والسائلة: يحدث التغير نتيجة اكتساب أو فقدان المادة الطاقة الحرارية حتى تصل إلى نقطة معينة ويبدأ التغير في الحالة، وما زالت المادة أيضا تكتسب أو تفقد الطاقة الحرارية. زي ما احنا قلنا لو عندك المادة في صورة صلبة، لو انت عرضتها لطاقة حرارية يعني اديتها حرارة بتتحول من صلب لسائل، وهكذا برضو لو انت عرضت السائل لدرجة الحرارة يتحول من سائل لإيه؟ لغاز. وهكذا لو انت بردت الغاز هتكثفه وتحوله إلى سائل. يبقى نتيجة إيه؟ الطاقة الحرارية اللي أنا بديها له. تعال نعرف معنى الانصهار. الانصهار زي ما احنا عرفنا دلوقتي، قطعة التلج لو انا عرضتها درجة حرارة هتنصهر وتتحول من صورة لصورة. هتتحول منين؟ من الحالة الصلبة للحالة السائلة. ده الايه؟ الانصهار. اما بقى التجميد ايه هو تحول المادة من الحالة السائلة الى الحالة الصلبة، عكس الايه؟ الانصهار. تغير المادة من الحالة السائلة الى الحالة الغازية: ترتفع درجة حرارة الماء بالتسخين، صح؟ هتصل لحد 100 درجة مئوية. عند هذه الدرجة دي بقى درجة حرارة التشبع المية 100 عند الضغط الجوي، صح؟ عند هذه الدرجة يبدأ تحول المية من الحالة السائلة إلى الحالة الغازية، يغلي، اللي هي درجة الغليان. عارفين المية بتغلي عند 100 درجة مئوية، كلام احنا متفق عليها، ولا بتغلي أكتر من كده؟ عند 100 درجة مئوية. عند 100 درجة مئوية هي درجة حرارة تشبع المية، تمام؟ أي حرارة هتاخدها بعد كده هتدني درجة الحرارة ثابتة. لو بتكتسب طاقة حرارية هتدني درجة الحرارة ثابتة، ولكن هتتحول من صورة لصورة، هتتحول من سائل عند درجة حرارة 100 إلى غاز، ودي اسمها التبخير. تمام. التبخير هو تحول المادة من الحالة السائلة للحالة الغازية. التكثيف عكسه، هو تحول المادة من الحالة الغازية إلى الحالة السائلة. الحاجات دي كويسة جدا هتنفعنا عشان لما نيجي بقى نخش في الدائرة الميكانيكية وهندرس بقى عملية ايه؟ المبخر والمكثف، وهنا تكثيف وهنا تبخير، هينفعنا جدا. تصنيف المواقع: في عندي بقى تتصنف لحاجتين: مواقع قابلة للانضغاط، وهي المواقع التي تتغير كثافتها بتغير الضغط الواقع عليها مثل الغازات، دي مواقع قابلة للانضغاط. وفي مواقع غير قابلة للانضغاط، وهي المواقع التي لا تتغير كثافتها بتغير الضغط
الواقع عليهم مثل الايه؟ السوائل. تمام، عرفنا الفرق بين الاتنين. خصائص الموائع. خصائص الموائع عندي بقى في حاجه اسمها الكثافه اللي هي الرو، اللي احنا لسه دارسينها من شويه، اللي هي الرو بيساوي الكتله على الحجم. الكتله على الحجم اللي هي كيلو جرام على المتر مكعب. كثافه اي مائع هي كتله وحده الايه؟ الحجوم. ماشي، وقلنا الكثافه دي مقلوب الحجم النوعي. اللزوجه فيسكوستي. لزوجة السائل هي خاصية تتحكم في معدل سريانه، وهي تنشأ من التلاصق بين جزيئات السائل. أنواع اللزوجة عندي الاتنين، اللزوجة الديناميكية واللزوجة الكينماتيكية. تعال بقى نخش على ثالث نقطة عندي في الباب ده، وهي مركبات التبريد. مركب التبريد هو مائع يعمل كناقل للحرارة من وإلى دائرة التبريد. بكام ده بيتم عن طريق امتصاص الحرارة من الحيز المراد تبريده إلى المبخر. امتصاص الحرارة يبقى بنتكلم على مبخر، بنتكلم على تبخير، أو طرد الحرارة من المكثف إلى وسط المحيط اللي هي بتحصل عملية تكثيف. يتم تقسيم مركبات التبريد، لحد دلوقتي احنا لسه في مركبات التبريد، إلى بقى كذا نوع. في مواد اللي هي الكلوروفلوروكربونات، اللي هي اختصار كلوروفلوروكربونات، اللي هي CFCS، مثل مركبات تبريد R11 و12 و114، ده الكلوروفلوروكربونات. وفي بقى الهيدروكلوروفلوروكربونات، تمام، اللي هو مثل في مركبات تبريد 22 و123. في الهيدروفلوروكربونات خلية من ذرات الكلور، خلي بالك دي كانت فيها كلور ودي فيها كلور، دي بقى ما فيهاش كلور، تمام. ودي خلي بالك دي المركبات التبريد اللي هي صديقة البيئة، مثل فريوم 134 وسائط التبريد المركبة من مزيج من مركبين او اكثر، مثل في مركبات تبريد بقى نازله جديده بتبقى فيها مركبين تبريد، مش فيها مركب واحد، زي R410. تعال نخش على تأثير الكلوروفلوروكربونات اللي فيها ذرة الكلور ديت على طبقة الأوزون. مشكلة، بيبقى لها تأثير ضار على طبقة الأوزون، حيث بيعمل عنصر الكلور على تحطيم طبقة الأوزون، مما يؤدي إلى زيادة تسرب الأشعة الفوق بنفسجية إلى الأرض. زي ما احنا عارفين إن طبقة الأوزون بتحمينا من الأشعة الفوق بنفسجية أو أشعة ضارة بتوصل لنا للأرض. ذرات الكلور ديت بتعمل لنا تأثير ضار على الأوزون، يعني بتعمل لنا ثقب في الأوزون، وبالتالي ممكن يتسرب الأشعة الفوق بنفسجية للأرض، وده يعمل لنا مشكلة. من المشاكل اللي ممكن تعملها للإنسان أو الكائنات الحية ضعف جهاز المناعة لدى الكائنات الحية، تسبب سرطان الجلد، تأثير ضار على العين. ده في بقى اتفاقية اسمها مونتريال لحماية طبقة الأوزون، كانت بتنص على إيه بقى؟ اللي هو التخلص التدريجي من تصنيع مركبات التبريد اللي هي فيها الكلور، اللي هي الكلوروفلوروكربون، تمام. وادى فترة كده عشان يتخلص من المركبات ديت، مثل مركبات تبريد R11 وR12 في الفترة من 1986 ل 2000 اللي احنا نتخلص منهم. عشان كده ما عادش في تصنيع ل R12. احنا دلوقتي بنتكلم في 2022. التخلص من تصنيع مركبات تبريد R22 مديها فترة من 2015 لحد 2030، ونتخلص من تصنيع R22 نهائيا. طب ايه البدائل مركبات التبريد؟ في بدائل يعني R11 البديل بتاعه R123، R12 البديل بتاعه 134A، ده مركبات تبريد اللي هي في الثلاجات. R22 مركبات تبريد اللي هي في أجهزة التكييف، في R407 وفي R410A. وفي بقى مركبات تبريد R502 اللي هو الظهر ده، في بديله R507 وفي R404A. خلي بالنا مركبات تبريد بتفترق، يعني في فرق بينها وبين بعض، كل واحدة وليها درجة غليان. ماشي، احنا بنتكلم درجة غليان مركبات التبريد عند الضغط الجوي، ده الR11 بيغلي عند درجة حرارة 23.7، 12 عند سالب 29.4 درجة غليانه. تخيلوا كده درجة الغليان بتاعته عند الضغط الجوي. عشان كده مركب التبريد لما يجي يتسرب او يطلع في صورة سائل من اسطوانة الفريون بيتبخر على طول، ان هو بيغلي، وبالتالي بيتحول من سائل لبخار. ديت الفرق او درجات غليان مركبات التبريد. تعالى نتعرف على مبادئ السلامة، ده كله احنا لسه في مركبات التبريد. مبادئ السلامة عند التعامل مع مركبات التبريد: المخزن اللي انا هخزن فيه، ماشي، لازم يكون فيه تهوية كافية.
المخزن ما يكونش معرض لمصدر حرارة. يجب عدم تسليط لهب على جسم الاسطوانة. يجب عدم تعريض الاسطوانة لصدمات او سقوط عشان ما تنفجرش، عشان الضغط جوه الاسطوانة الضغط بيبقى عالي. لازم البس كمامة تحميني وانا شغال مع مركبات التبريد. خصائص مركبات التبريد: يجب ان يكون مركب التبريد غير سام وغير قابل للانفجار. يجب ان يكون مركب التبريد خالي من رطوبة. يجب ان يكون مركب التبريد له خواص حرارية جيدة تسمح بانتقال الحرارة بمعدلات عالية، لان الهدف من كل شغل تبريد وتكييف هو تبادل حراري وانتقال حرارة، فلازم يكون له خواص حرارية جيدة تسمح بانتقال الحرارة. يجب ان يكون مركب التبريد سهل اكتشافه عشان لو حصل تنفيذ من دايرة اعرف اجيبه. يجب ان يكون مركب التبريد ما يكونش ضار بالانسان، عشان كده بيتعمل بدايل لمركبات التبريد. يجب ان يكون مركب التبريد غير ضار بالبيئة. يجب ان يكون مركب التبريد اهم حاجة يكون رخيص بقدر الامكان. تعال ندرس بقى كده، نعرف يعني ايه سائل مشبع. سائل مشبع هو سائل يحتوي على طاقة حرارية بدون ان يغلي قبل بدء غليانه، اي عند البدء في امتصاص الحرارة يبدأ في التحول الى بخار. سائل المشبع ده طبعا لما بوصله زي مثلا اجيب لك مثال الميه، لما اوصلها لدرجه حراره التشبع اللي هي 100 درجه مئويه، تمام. لو انا بدات اديها طاقه حراريه تاني هبدا احولها من صوره لصوره، هبدا احولها من سائل لبخار، اللي هي وصلت خلاص للسائل المشبع عند 100 درجه مئويه، ماشي، اللي هي ساتوريشن بوينت. طب البخار المشبع هو عكسه بقى، برضه بيحتوي على طاقه حراريه تجعله كله بخار دون اي قطرات من السائل، بس لما اجي ابدا بقى اشتغل في تبريده يتحول من بخار الى سائل، تمام. اما اذا تم تسخينه يتحول الى بخار محمص، زي البخار كده اللي فوق 100 درجه مئويه، لو انا بردته هيتحول من بخار لسائل. درجه حراره التشبع تعني نقطه الغليان. التشبع بقى، درجه حراره التشبع هي الدرجه المقابله لضغط التشبع الذي يتحول عندها السائل الى غاز او من غاز الى سائل، أي أن السائل المشبع يتبخر عند إضافة حرارة المبخر. لما بيتم بضيف له حرارة، إيه اللي بيحصل؟ بيتبخر. الكلام ده بيتم فين؟ في المبخر. أما الغاز المشبع يتكثف عند إزالة الحرارة منه. المكثف لما باجي أطرد الحرارة منه بيحصل له عملية تكثيف. تعال بقى نشوف خريطة البي اتش، خريطة الضغط والانصالبي. بيبقى كيرف البريشر الانصالبي، وشايفين الكيرف ده بقى كيرف اللي هو الساتوريشن كيرف، اللي هو كيرف التشبع، تمام. بيقول لي هنا المنطقة دي كلها بخار، المنطقة دي كلها ليكويد يعني سائل، المنطقة اللي في النص دي كلها فيبر وليكويد يعني خليط بين البخار والسائل. نشوف كده في خطين عندي، الكوندنسر بريشر اللي هو ضغط المكثف، وهنا الايفوبريتور بريشر اللي هو ضغط المبخر. نبص مع بعض كده، ادي دايرة التبريد، ادي الكمبريسور، كوندنسر، اكسبانشن فالف، ليفوبريتور، ضاغط، مكثف، اداة انتشار، ليفوبريتور، تمام. ايه اللي بيحصل؟ نبص كده، ادي ضغط المبخر اللي هو الضغط المنخفض. بعد كده بيبقى عندي ضغط تاني اللي هو ضغط الكوندنسر او الضغط العالي. اللي بيعمله الضغط بيرفع الضغط مركب التبريد من ضغط المبخر لضغط المكثف بثبوت الانتروبي، بمشي بالخط ده، تمام. ده وبعد كده هنا بيجي دور الاكسبانشن فالف اللي هو خفض ضغط مركب التبريد من ضغط المكثف لضغط المبخر. نبص بيبقى عندي 4 نقط، ادي النقطة 1 2 3 4 ديت من 1 ل2 اللي هو عملية الانضغاط للكمبريسور، من 2 ل3 عملية تكثيف، من 3 ل4 خفض الضغط من صمام التمدد او اداة انتشار، ومن 4 ل1 اللي هي المنطقة دي عملية التبخير دور المبخر. نبص كده بالاسهم، عندي هنا ده التأثير التبريدي اللي انا بحصل عليه. التأثير التبريدي دي كمية الحرارة الكامنة اللي امتصها المبخر، وبناء عليه حصل غليان لمركب تبريد يتحول من سائل الى بخار. تعال نبص على نظرية العمل اي دايرة تبريد بسيطة. بيعمل ايه؟ هنا الضغط بيعمل على سحب مركب تبريد من
المبخر ماشي بيسحبه من ضغط منخفض، بيكون برفع ضغطه ودرجة حرارته ويدفعه إلى المكثف. المكثف هنا بيخش له مركب تبريد ضغطه عالي ودرجة حرارة عالية. المكثف هنا بيتم تبريده عشان يكثف مركب التبريد، يعني ايه؟ هيطرد الحرارة منه، عشان كده ببرده، وبالتالي يكثف مركب التبريد ويتحول من غاز لسائل. تمام. احنا هنا بنتكلم في الكمبريسور ضغط على الكوندنسر طرد الحرارة، اتحول مركب التبريد من غاز لسائل. بعد كده سائل هيخش على الاكسبانشن فالف، هنا عملية بقى خفض الضغط من ضغط عالي للضغط المنخفض. تمام. يدخل على الايفابوريتور المبخر هيعمل ايه؟ هيمتص الحرارة من الحيز، وبالتالي يغلي مركب التبريد يتحول من سائل لغاز، وبناء عليه ما دام امتص الحرارة من المبخر يحصل عملية ايه؟ تبريد المنتج. تمام. وبعد كده يخش على الكمبريسور مرة تانية. طبعا عندنا فلتر موجود في الدايرة، الفلتر ده بيتحط بعد المكثف، الدور بتاعه اللي هو يمتص اي شوائب موجود او يمتص الرطوبة اللي موجودة في موجودة مع مركب التبريد، ولو في اي شوائب ولا حاجة يعمل لها عملية ما يخليها ما دخلهاش بعد كده الدايرة، لان بعد كده هتخش على اداة انتشار، ممكن تبقى انبوبة شعرية، والانبوبة الشعرية دي بيبقى قطرها ضيق ممكن تتسد. فعشان كده هو بيعمل لي ايه؟ فلترة لمركب التبريد. طبعا بمركب التبريد هيخش على المبخر زي ما احنا عارفين، هيحصل عملية تبخير لمركب التبريد وتحويله من سائل لغاز، وبصاحب ذلك سحب الحرارة من المنتج وبالتالي تبريد المنتج. زيوت مركبات التبريد. زيت الضغط بيبقى موجود جواه زيت. الزيت بقى فايدته ايه؟ الزيت ده بيقلل درجة حرارة التبريد، بيقلل درجة الحرارة للأجزاء الميكانيكية الموجودة جوه الضغط. تمام. بيقلل الاحتكاك لحد من تآكل الأجزاء الميكانيكية للضغط. خصائص الزيت بتاع الضغط يجب أن يتوفر فيه الآتي. ايه بقى؟ لا يحتوي على رطوبة أو شوائب حتى لا تؤثر تأثير ضار على الضاغط. يكون الزيت دوت لزج ويكون مناسب لمركب التبريد، ما يتفاعلش على مركبات التبريد الموجودة بالدايرة. يجب أن يبقى سائل حتى عند درجة الحرارة المنخفضة. يكون مقاوم للتأكسد. ده بالنسبة لزيوت الضغط. تعال نخش على النقطة اللي بعد كده. الدايرة الميكانيكية للثلاجة العادية بتتكون من جزئين، أجزاء أساسية وأجزاء مساعدة. الأجزاء الأساسية زي الضغط والمكثف، وعندي هنا الأنبوبة الشعرية أو أداة الانتشار والمبخر. الأجزاء المساعدة بقى اللي هو بيبقى عندي الفلتر، ده أجزاء مساعدة، والمبادل الحراري. شوف الدايرة، ادي الدايرة، أجزاء أساسية وأجزاء مساعدة زي ما احنا شايفين وعارفين نظرية العمل لسه متكلمين عليها. الضغط هيسحب مركب التبريد ويرفع ضغطه ودرجة حرارته ويضغطه للمكثف. المكثف هيعمل عملية تبريد لبخار مركب التبريد عن طريق طرد الحرارة منه، وبالتالي تبريد المكثف يؤدي إلى تكثيف مركب التبريد وتحويله من غاز لسائل يخش على الفلتر. الفلتر عندي هيعمل ايه بقى؟ الفلتر هيعمل على فلترة لمركب التبريد، لو في أي شوائب هيحجزها، ولو في رطوبة هيمتصها. تمام. بعد كده يخش على الأنبوبة الشعرية اللي هتعمل على خفض ضغط مركب التبريد، بتعمل له عملية خنق مما يسبب انخفاض ضغطه ودرجة حرارته ويتحول إلى سائل مرزز. بعد كده يخش على المبخر اللي هو ذات القطر الأكبر، وبالتالي هنا هيحصل غليان لسائل مركب التبريد بسبب امتصاص الحرارة كاملة من المنتج، وبالتالي لما يمتص الحرارة من المنتج يحصل تبريد للمنتج. وبعد كده بيرجع مركب التبريد بيطلع من المبخر في صورة غاز يخش على الضغط، وهكذا بتتم الدايرة. مكونات الدائرة الميكانيكية للثلاجة البابين اللي احنا شرحناها دي باب واحد، هي نفسها بس هزيد عليها حاجات بسيطة. هو المبخر، ايه اللي بيحصل؟ المبخر الموجود هنا في حيزين، مبخر علوي اللي احنا شايفينه دوت حيز التجميد، ومبخر السفلي اللي هي المراية الموجودة في حيز التبريد اللي هي موجودة في الكابينة. تمام. ونظرية العمل هي نفس نظرية العمل باختلاف أول ما بيوصل
عند المبخر. تمام، هنا بيحصل عملية التجميد، وهنا في الكابينة بيحصل عملية تبريد، بيتحول مركب التبريد في المبخر هنا وهنا من سائل إلى غاز وبيخش على الضغط. تعال ندرس شوف كده التمرين ده. التمرين هنا عملية استبدال زيت الضغط. عايز استبدل زيت الضغط، وده الكلام ده بيتم في الورشة، لازم نعمل التمرين ده اللي أنا بغير زيت الضغط. تعالوا نشوف بقى الخامات المطلوبة. ضغط والزيت والعدد اللي بقى هنشتغل بيها: مفك عادة وصليبة زرادية طقم مفتاح بلدي. خطوات التنفيذ: بفك الضغط من التلاجة، بقطع ماسورة الطرد والسحب وافك مسامير الضغط. بعد كده بفرغ الزيت القديم في كوباية كده، بقوم قلب الضغط ناحية وصلة الشحن أو وصلة السحب، وبالتالي بينزل الزيت. ماشي. بعد كده بحضر بقى الزيت الجديد بالكمية الجديدة اللي أنا هدخلها. بعد كده بجيب خرطوم بلف الخدمة، خرطوم أوصله في بلف الخدمة ووضع الطرف التاني في الإناء اللي أنا حاطط فيه الزيت الجديد. وأول ما بشغل الضغط بيقوم ساحب الزيت كله مدخله جوه الإيه الضغط. سهل جدا. تعال شوف التمرين التاني ده: التدريب على التفريغ بطلمبة التفريغ. عملية سهلة جدا، لازم يبقى معايا طلمبة تفريغ في الموضوع ده. خطوات التفريغ: هنا بوصل خرطوم الضغط المنخفض في اللي هو جهاز التست مانوفيلت، ادي اهو زي ما احنا شايفين عداد التست مانوفيلت. بيبقى عندي هنا في وصلة الضغط العالي، وصلة الضغط المنخفض، وهنا الوصلة المشتركة. الوصلة المشتركة دي بوصلها بطلمبة التفريغ، ووصلة الضغط المنخفض بوصلها هنا ببلف السحب. تمام، ادي دي التوصيلات بتاعته. هنا ببدأ بعد ما وصلت بقوم فاتح المحبس دوت، والمحبس ده كده كده مقفول، الناحية دي انا مش عايزها خالص، ده انا قافل ده. بفتح ده وبفتح الطلمبة. بعد كده بيتم سحب الهواء ومركب تبريد او اي حاجة موجودة في الدايرة، بيتم سحبها لحد ما الاقي العداد بتاع الضغط المنخفض هنا بيوصل ل 30 تحت الصفر، 30 انش او 30 بوصة زئبقية، او 29.6. اول ما بيوصل للضغط دوت بقوم فاصل الطلمبة، وبعد كده اول حاجة بقوم قافلها فاصل المحبس، وبعد كده فاصل الايه الطلمبة على طول. تمام. وبقعد بقى الموضوع اللي جاي بيبقى فترة اختبار، تمام، لمدة 15 دقيقة. في الفترة دي براقب فيها العداد، بشوف العداد لسه واقف عند 30 ولا لا. لو ثبت المؤشر ده لذلك ان مفيش تسريب في الدايرة وكده، مفيش اي مشكلة فيها. اما لو العداد دوت التدريج قاعد يطلع مثلا 29 27 25 24 20، ده معناه ان في تسريب في الدايرة، وبالتالي لازم اعالج التسريب الاول وبعد كده اعمل عملية تفريغ تاني. زي ما احنا شايفين عملية التفريغ، زي ما احنا وصلت البلف الشحن، بلف الشحن اهي، وبوصله بعداد الضغط المنخفض. عندي وصلة سحب ووصلة طرد ووصلة الشحن اللي موجودة في الضغط، بوصلها بعداد الضغط المنخفض وببدأ اعمل عملية تفريغ. في بقى تدريب تاني هناخد دلوقتي بالشحن او بالوزن، اللي انا بوزن الكلام ده، والكلام ده بيتم عند الدوائر اللي هي الصغيره اللي بتبقى معروف هي بتاخد كميه مركب تبريد قد ايه. تعالى كده نشوف خطوات. طبعا بفصل التيار الكهربي، قطع ماسوره الشحن واركب فيها وصله الشحن. بوصل جهاز الشحن بخرطوم معدات ضغط منخفض تيست مانوفيلت، وصل لاسطوانه الفريون بخرطوم المشترك جهاز التيست مانوفيلت. ماشي. فتح محبس الاسطوانه، وبفرغ الهواء الموجود من الخرطوم ده. اشرحها لك كده دلوقتي. انا خدت الوصله المشتركه وصلتها بالاسطوانه الفريون، وهنا بلف السحب او بلف انا اسف اللي هناخد الشحن. تمام. واوصله هنا بوصله خرطوم الضغط المنخفض. تمام. الخرطوم دوت بيبقى فيه فريون صح. طب انا عايز اشيل او في هواء اسف في هواء عايز اتخلص منه، بعمل ايه؟ انا قافل المحبس ده، بقوم فاتح المحبس ده وفاتح الاسطوانه، فالفريون هيقوم زائق الهواء وهيطلع منين؟ هيطلع منين؟ اول ما هلاقي هنا في فريون طلع وقوم قافل المحبس، يبقى انا كده خرجت الايه الهواء. ده اسمه اللي انا بخرج الهواء الموجود فين في الخرطوم عشان ما يخشش جوه الدايره. تمام.
بعد كده خلاص انا فرغت، ببدأ احط الشحنة، ببقى انا وازن، اللي بيبقى معايا ميزان وشاحن او عارف وزن الاسطوانة قد ايه، واطرح منها الوزن اللي انا هيتحط، وبالتالي ابقى انا ماسك قدامي الميزان، او ما اوصل للوزن اللي انا عامله يبقى منفصل قافل، وكده انا خلصت، وكده انا حطيت الشحنة اللي انا عايزها. تعال نكمل مع بعض، احنا كده خلصنا المخرج الثالث، تعال نخش على المخرج الرابع اللي هو تنفيذ عمليتي التفريغ والشحن. هو تمرين على عملية التفريغ والشحن عشان هو قريب من الكلام اللي احنا قلناه، فهنخليه في نفس الحلقة. هو تمرين واحد، اسم التمرين تدريب على عملية التفريغ والشحن للثلاجة المنزلية. الخامات طبعا المطلوبة، طبعا اكيد يبقى لازم يكون معايا نموذج لدائرة ميكانيكية لثلاجة منزلية. العدد طبعا بقى هيبقى معايا طلمبة تفريغ واسطوانة فريون ومواسير نحاس ووصلة شحن، تمام، ودي طلمبة الفاكيوم. خطوات التنفيذ: بفصل التيار الكهربي، بقطع ماسورة الشحن وتركيبها وصلة الشحن، بوصل الخراطيم بتاعتي، تمام. طبعا بوصل الثلاث خراطيم بقى. عندي في خرطوم ناحية الضغط العالي، ده بوصله بطلمبة التفريغ. اوريها لك هنا في رسمة احسن. ادي الطلمبة وادي الاسطوانة، بوصل ناحية الضغط العالي بالطلمبة، وناحية الوصلة المشتركة بالاسطوانة، والوصلة اللي هي ناحية الضغط المنخفض بوصلها ببلف السحب لو هنا في وصلة نعملها، او اوصلها بوصلة الشحن على طول. خطوات التنفيذ بقى اعمل ايه؟ اول حاجة بعمل عملية تفريغ زي ما احنا ما قلنا، او ما انا فاتح طبعا اقفل الاسطوانة، ما انا بعمل تفريغ، افتح الطلمبة وافتح عداد الضغط العالي والمنخفض، افتح الاتنين دول عشان يبدأ يسحب كده، يسحب من الدايرة، هيقعد يسحب من الدايرة لحد ما يوصل 29.6 او 30 تحت الصفر. اقوم قافل على طول المحبس الضغط المنخفض ومحبس الضغط العالي، وقافل الاسطوانة، وابدأ اراقب الدايرة، ابدأ اراقب الدايرة، تمام. اشوف المؤشر هيدنه ثابت ولا لا. لو المؤشر دنه ثابت يعني معناه ما فيش تنفيذ في الدايرة، وابدأ اعمل عملية الشحن. الشحن هعمل ايه؟ خلاص انا قافل ده وقافل ده كده، انا مش عايزهم خالص، كل الشغل هيبقى هنا بقى. خلاص اقوم انا فاتح في البدايه اكون انا الدايره مفصوله كهرباء، وابدا اقلب الاسطوانه واوديها اشحن بسائل الاول عشان يبقى اسرع. خلاص اقوم فاتح المحبس ده، هتلاقي المؤشر ده طلع فوق خالص كده، واديت انا شحنه، تمام. بعد كده بقوم قالب الاسطوانه ومديها غاز، وبعد كده اقوم مشغل الضغط. خلي بالك لما باجي اشغل الضغط يبقى انا بشحن غاز، اما قبل الضغط كنت بشحن سائل عادي. خلاص، عشان ايه؟ احافظ على بلوف السحب والطرد ما تتكسرش. المهم رحت جاي مشغل الضغط، وابدا انا كل شويه ادي افتح المحبس ده ادي شويه ايه؟ غاز مركب تبريد، ولحد ما اوصل للشحنه المظبوطه اللي انا الخاصه بالدايره. طب اعرفها ازاي؟ عندي كذا حاجه، لا اما امبير الضغط يوصل للامبير الطبيعي بتاعه، لا اما في ناس بتشحن عن طريق العداد ده لقيمه الضغط بتاعه، وخلي بالك قيمه الضغط دي بتفرق من الصيف للشتاء، ماشي. وفي واحد بسيط جدا بقى بيبص على التشميع. ايه التشميع؟ يعني بيبص يلاقي المبخر بتاع التلاجة بدأ مثلا ابل ايدي كده بميه، واقوم حاطط ايدي على الفريزر الاقي بدأ ايدي بتلزق، انا كده اسمها التشميع. يبقى هو كده وصل للشحنه المناسبه. كل شويه بيدي شويه غاز لحد ما يوصل لموضوع التشميع دوت، او الامبير او الضغط. دي الخطوات اللي احنا قلنا عليها كده، دي كل الخطوات اللي احنا شرحناها. وبكده نكون انتهينا من المخرج الرابع والاخير، وخلصنا كده من العام الدراسي للصف الاول من ال7 وحدات. في النهاية اشكركم جدا، اشوفكم على خير ان شاء الله في اول وحدة في الصف الثاني، واللي هي الوحدة الثامنة ان شاء الله. اشكركم جدا واتمنى لكم التوفيق في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.